السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين مع الصحه؟ كي دوزتوا النهار ديالكم؟ المهم البنات اليوم غنشارك معكم السحور ديالي البنات، شي حاجه صحيه البنات وزويونه. المهم بلا ما نبقاو نديرو داكشي ديال الطواجن وداكشي صراحه الله تيكون ثقيل. المهم احسن حاجه دابا غنشارك معكم واحد العشرة البنات بالحامض منعش صراحه الله صحي. المهم البنات اول حاجه عندي الحكاكه، واحد الحامضه تكون جامده في الفريكو البنات، جبتها من الفريكو جامده وكنحك فيها هكاك بالثلج ديالها باش يبقى فيها داك، باش تبقى جامده بحال هكاك تجي زوينه في الحكه. المهم غادي نحكها، وعندي جوج حامضات معصرين وراني معصراهم يد ودايرهم في سميتو ودايرهم في الزلافه ودايره فيهم هاك يكونوا شي 6 المعالق ديال السكر كبار، ومخليهم حتى يطلقوا وجايده عليهم، وغادي نزيد عليهم الماء وغادي نطحنوا بالماء. المهم هانتو معايا، انا حكيت غير النص ديال حامضه، النص ديال وحده جامده صافي. وهاد العصير البنات هو قسما بالله اللي كيجي رائع البنات، غير جربوه، احسن من ديال الفواكه صراحه. الله ديال الفواكه راه ما صحيش، اكثريه لا طحنتو بالحليب راه ما صحيش. بالنسبه ليا البنات انا الفواكه ما تنطحنهمش بالحليب نهائيا، تنطحنهم بالماء ولا بالليمون. ولكن هاد العصير الصراحه تيجي زوين، تيجي واعر البنات، غير جربوه. المهم من بعد ما طحنتها بحال هكاك غنمشي نجيب الكاس، غادي نجيب الكاس ديال العصاره باش غادي ندير هذيك سميتها، نقصر الخيار. المهم بالنسبه للخيار البنات ما تقشروش الخيار كامل، قشروا من غير شويه باش تبقى في ديك الجلده، باش يجي ما يجي خضر ما يجي ابيض. ها هو داك الحامض البنات شوف كيولي بحال السيرو في السنيده. المهم غنحاول ندوبو بهذيك السنيده باش يرجع بحال الشكل ديال السيرو صافي البنات. وغادي نقصر دابا الخيار معاكم، وغادي نقصر معكم البنات الخيار. كيف قلت لكم الخيار ديروا خيار، ديروا جوج اللي بغيتو على حسب الاشخاص اللي كاين. المهم حنا بالنسبه لنا حنا غير 3. نعمه ما تخوف ما تشربوش ما تيعجبهاش صافي، حنا غير 3. ولكن دابا راه الدراري ناعسين كما نقول لكم. هاد الفيديو راه في السحور البنات، هادشي درتو انا في السحور تسحرنا به. بالنسبه دابا للدراري ناعسين وما يمكنش ليا نخلي لهم العصير في الثلاجه حتى الصباح ونصايب ليهم هما ديالهم. المهم غادي نشد داك الخيار، غادي نقشو فوق هذيك، نقشو فوق داك الطبسيل، نقطعو في داك الطبسيل عاد باش غنديرو يطحن. المهم اول حاجه البنات سمحوا لي تيطفى لي. المهم اول حاجه البنات سمحوا لي تيطفى لي التليفون. اول حاجه البنات غادي نقطع داكشي رقيق باش يطحن ليا. اول حاجه غنجيب الكاش غندير فيه كاع داكشي، وغادي نخوي فيه داك 3 حامضات اللي عشرت، وغنزيد الماء صافي. وإلا كان الماء بارد ديرو بارد، انا ما كانش عندي الصراحه الماء بارد، ما كنتش دايره نسيتو وطحنت غير من الماء عادي ديال الروبيني. وعاد باش غادي نديرو في القرعه وغادي نخشيه في الفريج حتى نبغيو ديك الساعه نشربو وغادي نجبدو. المهم جا بارد جو هذا صافي.